أنتم برفقة SBS عربي. تحت المجهر. أهلا بكم في حلقة جديدة من بودكاست تحت المجهر. نسلط الضوء على أحد الأمراض التي توصف بالوباء الصامت، لأنه قد يتطور لسنوات من دون أي أعراض واضحة، بينما يسبب مضاعفات خطيرة إذا لم يكتشف ويعالج في الوقت المناسب. ورغم التقدم الكبير في الطب، ما زالت المفاهيم الخاطئة حول التهاب الكبد وطرق انتقاله ووسائل الوقاية منه شائعة بين الكثيرين. للحديث عن هذا الموضوع يسعدني أنا سناء وهيب أن أستضيف الدكتور مدر إيراني، استشاري أمراض الجهاز الهضمي والكبد، لنفهم أكثر ما هو التهاب الكبد وكيف يمكن الوقاية منه، ولماذا يبقى الفحص المبكر حجر الأساس في حماية صحة الكبد. أهلين دكتور مدر. أهلين، شكرا لك. دكتور مدر، لما بنسمع كلمة التهاب الكبد شو المقصود بها؟ وهل جميع أنواع التهاب الكبد متشابهة؟ طبعا احنا اليوم فرصة نحكي أكثر عن التهاب الكبد، مع أنه بالخصوص رح نحكي عن التهاب الكبد الفيروسي. ولكن التهاب الكبد بشكل عام له عدة أسباب، والأكثر شيوعا هو التهاب بسبب الدهنيات الزائدة وعدم قدرة الكبد على تحمل الدهنيات. ولكن سبب مهم كمان هو التهاب الفيروسات، وهو مهم لأنه ممكن علاجه الآن وتقديم رعاية صحية والتخلص منه ببعض الحالات. نعم دكتور، لما بنحكي عن الفيروسات، شو الفرق بين فيروسات التهاب الكبد A و B و C، وأيها الأكثر انتشارا وخطورة؟ وهون بنحكي كذلك عن أستراليا. هم احنا فعليا عندنا 5 أنواع A B C D E التهابات الكبد، ولكن D و E هم أقل شيوعا. فيروسات الكبد هي تتشابه بالاسم ولكن تختلف كثيرا من طريقة الانتقال. فيروس A اللي هو ينتقل عن طريق الطعام الملوث، ممكن يصيب أي حدا يأكل أكل ملوث. B هو الأكثر شيوعا الأشخاص القادمين من منطقتنا العربية، وبي هو في العادة نتيجة الانتقال في الطفولة. يعني سبب الانتقال يكون بين الأطفال، بين الأسرة نفسها. ينتقل هو من ناحية يعني كمية بسيطة من الدم أو اللعاب، بعض الأحيان على جروح كافي إنه ينتقل، ولكن لا ينتقل طبعا بأدوات الطعام. ولكن يعتقد إنه الصغار لما يلعبوا مع بعض داخل بنفس البيت في شخص مصاب بهيباتيتس بي، ولكن مش أخوانه أو أخوات المصابين. سي هو له ارتباط في العمليات الجراحية وتبادل الإبر. هيك طبعا في زي وصمة على سي، وصمة اجتماعية للأسف، يعني الموضوع فيروس سي إنه له ارتباط في استخدام الإبر، ولكن هو ممكن ينتقل بناس تسوي جراحة أسنان، عملية جراحية، يجي دم ملوث، بعض الأحيان يكون ما يعرف أبدا عن الموضوع. يعتمد على طبيعة البوبوليشن أو طبيعة الأشخاص اللي يتم فحصهم. فمثلا في منطقتنا العربية بي هو أكثر شيوعا. في مثلا الأشخاص القريبين من جمهورية مصر في عندهم نسبة فيروس سي موجودة، كان سببها تطعيم اللي صار ضد مرض البلهارسيا اللي أدى لانتشار أكثر لفيروس سي بسبب أدوات التطعيم الملوثة. طيب دكتور، أكيد لما بنحكي عن المرض بنحكي عن أعراض المرض. يقال إنه هذا المرض التهاب الكبد هو مرض صامت. طب كيف بنعرف إنه فعلا عندنا أعراض أو في شخص بيعاني من الأعراض ولا يجب تجاهلها تماما؟ هلا يعني الافضل انه احنا نكون واضحين انه لما نتحدث الالتهاب يكون صامت هو بنحكي بحاله بي وسي. حاله A هي تجعل الشخص يعاني من اصفار شديد، التهاب حاد بيستمر لعدة أسابيع ثم يذهب نهائي وما يرجع خلص ويتعافى الشخص بشكل كامل. ولكن B and C هم اللي يأثروا على الكبد ويدخلوا على خلايا الكبد ويتكاثروا ببطء على مدى سنوات، وممكن اكتشافهم عن طريق الفحوصات، ولكن في حالات معينة للأسف يكون اكتشافهم بعد ما يكون صار في ضرر على الكبد بشكل كبير. طيب دكتور، أنت شو بتنصح منهم الأشخاص اللي لازم يقوموا بإجراء هذا الفحص حتى لو لم تظهر عليهم الأعراض؟ بالضبط، يعني أنا بالنسبة لي هذه أهم نقطة اليوم. فيروس بي وسي
بالنسبة للتوصيات الأمريكية مثلا، الجمعية الأمريكية لأمراض الكبد توصي في إنه نعمل الفحص على الأقل مرة واحدة بالحياة للشخص ما عنده احتمال انتقال عالي، يعني شخص عادي بس على الأقل يعمل فحص مرة واحدة بالحياة. بالنسبة لأستراليا، هيباتيتس بي ينصح بعمله على الأقل مرة في الأشخاص اللي هم نسبة الانتقال في عندهم عالية، اللي هم بشكل خاص أشخاص اللي جايين من جاليتنا العربية، عايشين في بيت في ممكن يكون حدا جاي عنده الفيروس، أو انتقلوا من بلد فيها نسبة الفيروس أعلى من 2%، اللي هي تعد أغلب دولنا العربية، الأردن، العراق، سوريا، كلها فيها نسبة أعلى من 2% نسبة الإصابة. نعم. ولكن هيباتيتس سي يخص به الناس اللي تستعمل إبر أو بتمارس الجنس بدون وقاية، أو تعرضت لدم ملوث بشكل عام. هذول هم يتطلب أن نعملهم فحص سي ومرات بشكل دوري. نعم. بالنسبة لبي برضو في الناس الحلاقين يوصى أنه نعملهم بي بشكل دوري، ونعملهم نعطيهم المطعوم كمان حتى ما يتم الإصابة. اللي هنا يعني يجدر الذكر أنه المطعوم هيباتيتس بي فعال جدا، وهو يقدم بالطفولة يعني للناس اللي انولدوا في أستراليا، ولكن الأشخاص اللي انولدوا خارج أستراليا لازم يأخذوا المطعوم حتى يتم حمايتهم. دكتور، هذا الفيروس ينتقل إلى الجنين كذلك لو الأم مصابة؟ نعم، فيروس بي وسي ممكن ينتقل للجنين، وهو يعني بالنسبة لفيروس بي يقال إنه كمان هو مسؤول عن نسبة معينة من النسبة العالية اللي بنشوفها من فيروس بي في الأشخاص المولودين في المنطقة العربية أو منطقة الشرق الأوسط، اللي هي يقال اسمها vertical transmission، اللي هو عمودي، بطريقة عمودي من الأم للابن أو البنت. ولكن في نسبة كمان تيجي اسمه horizontal، اللي هو أفقي، اللي هو بين الإخوة والأخوات والأولاد العم في نفس البيت، هم أطفال يلعبوا مع بعض. يجدر بالذكر أن الفيروس بي الشخص على عمر كبير، يعني في الادلتهود، في بعد البلوغ، الجسم يتخلص منه بطريقة سهلة. أكثر من 95% من الحالات ممكن يتخلص منه، ولكن إذا تعرض لبي بالطفولة نسبة 95% إنه ما يقدر يتخلص منه، فبالتالي النسبة أعلى في الطفولة. دكتور، ما أهم خطوات الوقاية هنا؟ وهل هناك لقاحات متوفرة وفعالة لجميع أنواع التهاب الكبد؟ عندنا لقاح فعال لهيباتيتس بي، وعندنا علاج فعال جدا لهيباتيتس سي. اللقاح لهيباتيتس بي هو 3 جرعات، وهو يوصى به للأشخاص اللي هم يصنفوا من أنهم هم نسبة أعلى بالإصابة. الشخص المولود في أستراليا بيكون ماخذ المطعوم بشكل تلقائي، ولكن الشخص اللي انتقل لهون يجدر أنه يتحدث مع طبيب العائلة أو طبيب العائلة بخصوص أنه ياخذوا إبرة المطعوم، خصوصا إذا نسبة إصابتهم أعلى. بالنسبة لفيروس سي ما في مطعوم، ولكن في علاج، والعلاج فعال جدا، وثورة في الآخر 5 أو 10 سنوات من ناحية فعالية العلاج. قبل كنا المريض يعاني من سنوات بالعلاج مع هيباتيتس سي، الآن ب3 أشهر الفيروس كامل يروح. مشان هيك صرنا ندور على الفيروس أكثر عشان نسبة علاجه، نجاح علاجه صارت فعالة جدا. طبعا يجب كمان هنا بذكر انه هيباتيتس بي كمان له علاج، ولكن العلاج للفيروس بي بحالات معينة فقط، مش بكامل الأشخاص، ويتطلب انه يضل يستمر الانسان على نفس الدواء لفترة بقية الحياة في معظم الحالات. دكتور مدار، شو المفهوم الخاطئ اللي متواجد ما بين أفراد الجالية عن هذا المرض أو عن التهاب الكبد بجميع أنواعه؟ هو عدة مفاهيم. أول شيء يعني الخوف من نتيجة أي فحوصات بشكل عام، بحيث إنه خايف الشخص يكون إنه يطلع أو المريضة خايفة إنه يكون في نتيجة إيجابية بوجود الفيروس. هذا دائما الأشخاص تخاف تفحص من الأصل. وفي وصمة موجودة بكامل العالم، يعني مو بس بمنطقتنا، على ارتباط فيروس سي في يعني هو العلاجات في انتقال الإبر
أو في الجنس بدون وقاية. فهذول يعني كمان شوي بيأثروا على قابلية الناس إنها تسوي الفحص. ولكن الفحص مهم لأنه في علاج فعال، مجرد وهو نسبة الفعالية الممتازة اللي ناخذها من ناحية المطاعيم والعلاج خلتنا نزيد الوعي من ناحية أن نفحص الأشخاص بشكل عام ونوسع حتى الأشخاص اللي ما بتشكي من أي شيء نفحصها. نعم دكتور، هناك مفهوم آخر سمعته أكثر من مرة بس ما بعرف هل هو خطأ أو حقيقة، هل التهاب الكبد يؤدي إلى السرطان؟ نعم، وهذا أهم شيء احنا بنحاول نمنعه بخلال الوقاية. الكبد هو عضو بيتحمل ضرر على مدى طويل ويعوض عن هذا الضرر، وما في آلام، يعني ما يسبب ألم بشخص اللي عنده مشاكل أو التهابات في الكبد أبدا. ولكن الكبد وظيفته كعضو هو أنه يمتص الدم من الأمعاء ويصفي الدم، ولما يتضرر على مدى طويل بيؤدي إلى تشمع، أو بصير قدرته على أنه يمتص الدم كسفنجة بصير تضعف، بصير أقرب لأنه يصير مادة شمعية. هذا هون ممكن يسوي أعراض ويسوي انتفاخ في البطن وسوائل، هذا بمراحل متقدمة جدا. وممكن وهذا اسمه تشمع الكبد، وهذا هو طريقة من الطرق اللي هو الفيروس ممكن يأثر على الشخص. الطريقة الثانية هي سرطان الكبد اللي هو ممكن يجي برضه بدون أي أعراض تسبقه. وإحنا سرطان الكبد برضه مرض ممكن وقاية منه بطريقة فعالة جدا إذا بنعمل فحص ألتراساوند بالناس اللي يحتاجوا الفحص كل 6 أشهر، نلتقطه مبكر ومنعالجه مبكر. فمش هيك كمان برضه بنحب نعرف مين عنده صار تشمع في الكبد حتى نراقبه بحثات أكبر. دكتور مدار إيراني، استشاري أمراض الجهاز الهضمي والكبد، شكرا لتواجدك معنا. نشير إلى أن هذا اللقاء يقدم معلومات عامة فقط. لمزيد من التفاصيل عن حالات خاصة عليكم استشارة طبيبكم الخاص. أنتم برفقة SBS عربي.